فين اخاي؟ هانيه، الله يحفظك. هادشي فين هاد الغبوره هادي اصاحبي؟ عايز كصاحبي كنطبع على ال bricole الاخر اصاحبي. شي 4 ايام ما شفتك اخويا، ما جبتي لي. وراه عليها صاحبي، عليها. ياك دابا بخير سلامات؟ دابا المهم كيفني، دابا كيفني اصاحبي، كيفني. هو اللي عندك؟ انت ديما هو اللي عندك. وانت ديما تبقى تشك فيا. راه هي راه خيتي كتبيع ال détail، سير شريها من عندي وهنينا من الصداع اخويا. ودخلتنا فوقاش دخلت الحومه اصاحبي؟ خويا شي يومين ويا هنايا. ياه، plan هذا اخي حمزه، تتشافوا تتشوف. ماشي قربش. انا خويا الله يعفو. شي علاش ما كاين؟ ما عندكش بريكه؟ لا المعلم، خلصني في كارو ديالي. خفيفة وزعما مع ويدي راسها. خفيفه، راه خلصنا في كارو. 20 درهم هي اللي عندي، عطيتها لك. وارا طلع فلوس وانت جالس كتخضر عليا. واش بعنا مع بحالكم بكري، بحالكم هما مع درنا لاباس. اش كاين؟ لا ما عرفتيني. شكون اللي تكونوا من بعد؟ المهم ما علينا، حتى كتصوري في هاد ال détail. وبعنا الكارو عشيري، ما قلتلكش ترح ليا مع دمي. دابا هادشي اللي خليني نجي نهضر معاك، انا راه ما عندي لا بك لا اناقة لا جمال. شنو كاين؟ والمهم من الاخر. جيني من الاخر، ما عنديش مع طوال الهضرة. المهم اللي معايا. شنو غنخدم معاك؟ شنو نقول لك؟ صافي لا ماشي وقت الهضرة هنايا، يلاه تبعيني ولا. هضره وحده بين ليا. صافي تبعيني يلاه. عشيري راه عيطت لك من الفراجه، اش كاين؟ جلسي جلسي. وطلقنا خويا، مضيع عليا وقتي وجايبني لهنايا، اش الهضرة كاين؟ كاملة. المهم بغيت نعرف علاش كتبيع ال détail، ما بيناش عليك انت ديال ال détail. وكل واحد وقصته، وقصتي قصة ما كنحكيهاش لاي واحد. ودابا مالك ما تيقاش فيا؟ ماشي ما تيقاش فيك، ولكن كل واحد وظروفه وساعاته. عاودي ليا راه فهمتي. انا براسي ما حاملاش راسي، انا بنت دارنا خويا وبنت عائلة، غير الوالد الله يهديه وصافي تزوج بواحد خيتي كتحقر عليا ومعديه عليا، وملي هضرت مع الوالد جمع ليا حوايجي وجري عليا هادي يومين. ما يبقاش لك شي حاجة ثاني، راه ولد الخيرية. المهم ما علينا هادشي هذا ماشي. المهم المهم هانتي دابا حنا مفاهمين، يلا لا قبلتي عليا عندي انا كاري واحد البيت في السطح. المهم لا قبلتي عليا وصافي. عادي لا قبلتي عليا. الهضرة ديال الرجولة. وراه بيناتنا غير خدمة وصافي، لا قبلتي وصافي. بيني وبينك خدمة حتى شي حاجة. ما سميتيش اميمة، شنو سميتي؟ سيمو. وارا خويا فلوس الكارو كملهم ليا. صافي مرحبا بك. هانتي البيت فين ساكن؟ هادشي اللي عبد الله. صافي لي عندك شي فيلا؟ ديك كانت عندي فيلا نجيبك لهنا. المهم غنجي الناموسيه فين تشكي في حالاتك، فين تحطي حوايجك؟ غنحط حوايجي في الدار في النظام. ايوا فين بغيتي تحطيهم؟ غتجي تحطي حوايجك وتهضري. المهم انا واحد غنخرج بلاتي واحد شوية ونجي نسول فيك. المهم ما تعطلش فيا الجوع، ما تجيش بيديك خاوية، جيب لي صافي داكشي صافي، كوني هانيه. يلا يلا الروبال. حتى نخرج حتى نخرج. يلا تهلا. المهم ندوزو هاد الليلة صافي، طلعت لينا هاد العيشة في راسنا. سيري كي جاتك الكاتبة؟ والله الا جاتك ناضيه بالله وحق الله. راك تما انا اللي جيت كسلتي انا ولا كسلتي انا ب 500 درهم وحق الله. وهانيه ما خساراش فيا. ما خساراش فيك. دابا شوف راه ما عندنا لا باش نتعشى ولا شي حاجة، اللي عندي في جيبي خسرتو عليك. دابا دبري على راسك. وبيني وبينك ما تخافش عشيري. بيني ليك. حيد حيد حيد. اش بان لك في داك البريكو؟ ديري خدمتك صافي، ديري خدمتك. مشكلة هاد النهار ما كاين لا طاكسي لا والو، واقفين في هاد الشموشات. اختي ممكن واحد الطلبة الا كان ممكن. واخا حتى انا غير appel نهضر مع ماما عافاك في التليفون. شكرا حبيبه الله يخليك. الو ماما، لاباس عليك؟ تليفون اش فيها اش فيها؟ الو فين راك شنو درتي مع ديك خيتي؟ صافي نطيتيها؟ المهم صافي شوف واش تلقيني حتى القصب صافي تما كاينه. يالا كي اختي ياك لاباس؟ انا براسي خويا ما عرفتش، غير تقطع بيا الحبل ماشي بنت هنا. وشنو المعمول اختي؟ عافاك زيدني شوية لقدام، خفت شي واحد يجي يجريسيني هنا. شوف طلق اللي عندك بلا ما تبقى تحرك بلا حتى شي حاجة. يلا دغيا طلق اللي عندك السي محمد. عطا التليفون، عطا التليفون، عطيها، عطا التليفون. نتحرك غنخسرك. ديال الطوموبيل اخويا. اش من الوراق ديال الطوموبيل؟ حيت تجيب الصاغ شحال؟ هادو الوراق ديال الماء والضوء. عطيها الفلوس، عطيها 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 كلشي، عطيها. هاك ودير شي حاجة، خرجي انت، خرجي خرجي تحرك. شوف غدير شي حاجة غنفس امك. صافي ما نعاودش. الا جلس. ويلي دارتها بيا بنت الحرام. خويا تيتزور. فين الروبال؟ فين هادشي؟ هو هذاك شي جديد. جبت لكم واحد الحاجات ناضيين عشيري غيعجبوك. كاين شي فلوس بعدا ولا والو؟ وريني نشوف. انت ديما كتمرض عليا واش كاين الفلوس ولا لا؟ خويا انا كنعطي على قد جيبي، ما عجبكش الحال سير عند واحد اخر. حنا كنغامروا وكتزيد تكثر في الهضرة اخويا. جبت نشوف. ما تبيا ناض. تتقلب اصاحبي صافي دويتي معاك ما كتثقش فيا. شدا صافي اصاحبي صافي درتها معاك وبلا ما نبقاو نفكروا في الهضرة. 200 درهم. 200 درهم؟ انت مريض ولا مالك؟ هذا راه داير 300 درهم اصاحبي. هذا كلهم فرشخ. واه هذا كدير 300 درهم. شوف 300 درهم فيهم كاملين. لا والو زيد. حسب فلوسك. هي مازال عندك 400 درهم وحده. سير سير. المهم انا ندوز عندك. يلا يلا. خصنا شي تلفازه هنا نبقاو نتونسو بها. وهي اللي درتيها ما بقاتش شايف الهضرة. دابا نشوف والله. شنو هادشي هذا؟ شتك زعمتي عليا نتايا. شي ديما نيتك ناقصه. ما كاين لا نيتك ناقصه لا والو. هادشي ما كيعجبونيش هاد الستونات الخاويه عاوتاني. المهم ما نكذبش عليك انا راه تنبغيك. ما كاين لا كتبغيني لا كنبغيك، انا وانت بيناتنا خدمة، انت عارف وانا عارفه. الروبان يا ربي السلامة، ما على باليش سميتي مكتوبة في جبهتي. وريحتك عاطيه في الحومه كاملة وفي الدروبه كاملة وفي السطوحه كاملة. ايوا قولي عوضوا في ربي الفلق اخويا، كما خليتي كما شتيني تخليني. مسك عليك الله بعد. وطلب ربي حتى انت يمسك عليك. ان شاء الله. الحمد لله. واجي ندوي معاك. طلقنا خويا ما مسالياش وقتي غالي. شنو جبرين؟ ومن بعد كنت باغي ندوي معاك داك النهار زرب عليا داك الروبال. ما بيني وبين الروبال والو، بيناتنا ال business. تهلا عشير. يا بنتي والله لا بقات فيك لا انت لا هو ضوء. وفين هادشي اللي كتسناك بين الرجال في بلاصة الرجلين؟ دبرتي على الموضوع، دبرتي على طلعي دابا راه طلعي. بحال هادشي علاش وصلتينا؟ بغيتي تدبر علينا في الحبس نتايا. صافي دابا طلعي مشيو للدار، طلعي طلعي. عاد مازال فيها طلعي. انا خيتيت. فين خير الروبان؟ وهي عشير فين هاد الغبور؟ هاد الغبور اصاحبي ما في خباركش نتايا. اش هو؟ صاحبي ديك النهار تبعونا الحلاش انا والدريه صاحبي بنيطرو اصاحبي، ما عرف كي داروا ليها. لا انت ما فراسكش اصاحبي، ولاو يخدموا النيطرويات السونطروا. تي اصاحبي المهم هاني، المهم كاين شي plan ولا والو؟ عندي لك اخويا واحد الجديد ناضي وما كاين اللي يقد عليه من غيرك. شنو هو اخويا؟ كاين واحد الفيلا ماليها خارجين vacances. كيفاش plan؟ ولاني بشر صبعي تما ضروري عرفتي تشوف اصاحبي، واش حنا راك عارف اللي كان. المهم شوف هاد الليلة راه غنمشي ليها انا. مريض؟ لا. علاش مريض؟ العساس عنده شي 4 الكلاب، كل كلب يا كلب، وباغيش تمشي نتايا صافي هي هذيك طيح فيها نيشان. كيفاش plan ها؟ plan عشيري هو تمشي ما بين الغدا والعصر، كتكون القضية تما مهدنا وخاوي، راك عارف الفيلاج كيف داير. صافي انا نشوف la plan ها، ومهم نشوف ورد عليك اخويا شي صافي. عرفتي الا جاتني اخبارك نصب شي عليا. صافي اصاحبي باش انت. المهم دبرت على واحد l'affaire ناضي. مالك داخل بعجاجتك؟ دبرت على affaire قلت لك هادي هي ما كاين لا affaire لا والو، ما تهضرش معايا، بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع. شنو هو هذا الموضوع؟ خصك دير معايا شي حل، انا حامله. وانت حامله راه فين كاين المشكل؟ عادي خصنا نشوفوا مستقبلنا ومستقبل وهذه هاد l'affaire هذه هي اللي غادي تهزنا كلشي. توعدني تكون اخر مرة. هاد l'affaire هذه هي اخر وحده، ونبعدوا على هادشي ونبنيو. صافي دويت معاك، كتثقي فيا ولا لا؟ كنثق. وصافي كوني هاني، صافي انا غادي نمشي نشوف داكشي كيفاش داير ونولي. صافي باقي. فين قاعد تطلع هاد الحمار هذا؟ فين هو؟ شوف زعما ما غايجيوش. وعلى سلامتكم. الو البوليس. شوفي انت اللي سيري حبيبي. الروبان كاينه هادشي. فين لقيتي؟ لقيتها في بيت النعاس. دغيا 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 خصنا نمشيو بحالنا دغيا. يلا طلق راسك، جرب بعض الاصفار دغيا. يلا داكشي اللي كنا كنخدمو عليه لقيناه. صافي هادي هي اخر affaire كيف ما وعدتيني النوبة. صافي يلا نمشيو بحالنا دغيا. الحمد لله. يلا شنو هادشي؟ ناري الروبان ما تقولهاش، ناري ما تقولهاش، ناري ما تخلينا والو، ما تخلينا والو. صافي شوف حالنا. ريسك صافي صافي هربي انت، صافي جويت معاك، صافي هربي انت، جويت معاك، صافي خرجي انت. البوليس جيبو ما حتى واحد الشاب، ما حتى شي واحد الشاب مرونة، ما حتى شي واحد حتى اللي وغادي يعرف. المهم مالك؟ جاني الوجع، جاني الوجع، غنولد دغيا. ناري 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 غنولد دغيا دغيا الرضا غنولد. ليش بحال الموطور الصحراء دابا وقت الموطور دابا. دغيا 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 طلعي دغيا، طلعي دغيا، طلعي طلعي. ما قدرتش. وطلعي دغيا. صافي صافي خليني هكا. اويلي لو طلع حرام ولدي غيخرج شفار.